السلام عليكم. اليوم وصفتنا كتكون من الزنجبيل يكون طري. مقدار ديال معلقه يكون مبشور طبعا. حامض نص حامضه معصوره. هاد الوصفه هذيك الاستعمال واحد فقط. العسل الحر اي نوع، ما عندنا حتى شي مشكل، غير مهم يكون عسل الحر. وعندنا كاس ديال الماء مغلي. هاد الوصفه هذه كتقوي الجهاز المناعي، وتا الناس اللي يلا ضاربهم برد والكحبه ديالهم جافه فكتعاونهم بواحد الشكل كبير بزاف، وتا الجهاز المناعي كيتقوى بشكل كبير. كناخذوا الزنجبيل ديالنا الطري، ديك المعلقه الصغيره، كنكبوها في شي كويس وكنضيفوا عليها نص حامضه معصوره. كنزيدوا عليهم العسل الحر، معلقه تقريبا معلقه صغيره ديال العسل الحر. كيف قلت لكم هذه الوصفه كيستعملوها الكبار والصغار، وكتشرب يعني على الريق، كتقوي الجهاز المناعي بواحد الشكل كبير. كنضيفوا عليهم الماء مغلي، يعني الماء بحال اللي كنطيبوا به اتاي، مغلي اللي طالعه عليه السبوله كيف كنسميو. كنحركو مزيان باش يتحرك العسل مع المواد الاخرى ويذوب مع الماء. وكيف قلت لكم هذه كتشرب كتصفى. كنغطيوها واحد مده 5 دقائق 10 دقائق، من بعد كتصفى وكتشرب على الريق. يستعملوها الاطفال يعني من 4 سنين الفوق كيستعملوها. كاين هذه المرحله ديال الشريب، وكاينه مرحله اخرى ديال الدهن. وكملوا معنا الفيديو. هذه مرحله ديال الدهن. كناخذوا زيت العود او زيت الزيتون، كنحاولوا ندفيوه شويه على البوطه، كنديروا في شي مقيله صغيره وندفيوه في البوطه. كنولي ناخذوه في يدينا وكنحركوا يدينا مع بعضياتها بحال كنديروا شويه الاحتكاك باش كيزيد يسخن اكثر، يدفى اكثر. وكندهنوا به منطقه ديال الصدر، سواء اطفال او الكبار، يعني كدار الاطفال. وهاد الطريقه كانوا معروفين بها جداواتنا، كانوا كيستعملوها لينا يعني في الصغر. جداواتنا امهاتنا كانوا كيستعملوها لنا دائما. كنديروا شويه الاحتكاك مع اليد وكندوزوا على الصدر بواحد لو ماساج خفيف، كيف قلت لكم الاطفال وتا الكبار. هاد الدهن هذا كيدار بالليل كيتستعمل. الوصفه الاولى اللي درنا ديال الزنجبيل والحامض كتشرب على الريق في الصباح، وهذه كدار بالليل. فكندهنوا ونعاودوا ندهنوا مزيان، وخصوصا زيت الزيتون. زيت الزيتون من الزيوت اللي فيها يعني عليها الاعجاز العلمي انها كتدخل حتى العظم، ومذكوره في القران، وذكر الرسول عليه الصلاه والسلام يعني كيدهنوا به. فاحسن نستعملوا زيت الزيتون. كانوا جداواتنا كيعملوا الجورنال، حنا غنديروا فوطه نحاولوا نسخنوها وندفيوها مثلا بمصلوح، ونعملوها في البلاصه اللي دهناها في الصدر، ونحطوها مزيان ونغطيو المكان. يعني نخشيو التريكو في السروال. كيف قلت لكم الكبار والصغار، استعمل الكبار والصغار كيحسوا بواحد التحسن كبير الغد. دابا غنديروا الظهر حتى هو نفس الطريقه، كيدهن مزيان بزيت الزيتون. انا غير وريتكم هكا كيفاش كيدهن، اما هو ما تهزوش التريكو باش يبقى دائما الدري او الراجل او المراه او اللي غدهنوا ليه هادشي يبقى دائما سخون. خليو دائما التريكو هابط. انا غير وريتكم بحال هكا باش تعرفوا كيفاش يدهنوا. واحد امتي ماساج خفيف بحال هكا. الطريقه هذه بقى كدهن تحت التريكو صافي. وكنغطيو اللي مريض كنغطيو، والغد لي كيشرب ديك الوصفه ديال العسل، وان شاء الله بالشفاء.